صباح الخير والهنا والسعادة عليكم أحلى متابعين في الدنيا، متابعين قناتنا أفكار وابتكار. يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة معاكم إن شاء الله هنعمل الفراخ المشوية بطريقة التتبيلة اللي هتبيتيها، وفي نفس الوقت هوريكي ازاي تعمليها بطريقة سريعة قوي لو حصل ظروف ان انت محتاجاها بسرعة. تابعي معانا الفيديو للآخر وهتشوفي النهاردة ازاي ان شاء الله هنعملها بطريقة جديدة، وهنعملها الوصفة المنقذة او الوصفة المستعجلة اللي هتنقذك لو انت محتاجاها بسرعة، او هنعملها نتبلها ونبيتها زي ما احنا متعودين وزي ما انت عايزة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ نشوف احنا محتاجين ايه. اول حاجة الفراخ احنا نقعينها كويس، مية وخل وليمون، وغسلناها كويس. ودلوقتي احنا محتاجين ايه معانا اهو؟ بصلة متوسطة، دول 4 وراك، يعني المقادير دي على 4 وراك. ليمونتين، دول هنخليهم على جنب عشان مش هيتضربوا معانا في الكبة. فصين بالظبط توم، انا ما بحبش اكتر التوم يا جماعه في الاكل عشان القولون والانتفاخات وكده. لو انت عايزه تكتري براحتك. دي برضو حته صغيره من قرن فلفل حراق. لو انت برضو حابه سبايسي او حر اكتر ممكن تحطي بقى نص القرن الفلفل، او تحطيه كله يعني على حسب رغبتك. ودي فلافلايه عاديه بارده مش حراقه. هنضرب الحاجات دي كلها معانا في الخلاط ولسه او في الكبه، وهقولك لسه هنعمل مع بعض ايه. الكبه بتاعتنا نحط كل المقادير دي مع بعضها ونضربها نعم كويس. بعد ما ضربنا كل الحاجات دي مع بعضها زي ما انت شايفه كده وبقت ناعمه قوي، هنجيب طبق كبير او يعني طبق يكفي كميه الفراخ اللي احنا هنعملها. اول حاجه واحنا شغالين احب اشكر جدا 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 الناس اللي اشتركوا معانا في القناه وبيدعموني. بجد اشتراككم معايا يشرفني وبجد مفرحني جدا، ويا رب اكون عند حسن ظنكم وقد ثقتكم، واكون بقدر اقدم لكم نصايح مفيده وحاجات جديده بتستفيدي منها. ان شاء الله بدعمكم كده ان شاء الله القناه تكبر، وان شاء الله اقدر اوصل لكم اكتر فيديوهات او اكتر حاجات تقدر تفيدكم ونصايح من اخت لاختكم. فان شاء الله انا حبيت بس اشكركم كلكم ونكمل مع بعض ان شاء الله. وانا لسه معاكي برضو وهقولك ازاي تعمليها لو مستعجله وتديكي نفس طعم المتبله اللي بايته. بعد ما ضربنا الحاجات دي مع بعضها نضيف عليها زبدية او 2. طبعا مش لازم تشتري زبادي طازه، الزبادي ديت ممكن تكون فايضه عندك بعينها في الفريزر وبعينها للاستخدام ده، يعني لتتبيل الفراخ. يعني باتت عندك زبديه طعمها لسع مش هتتاكل، عينيها في الفريزر هتبقى حلوه قوي في التتبيلات والحاجات ديت. كده قلبنا معاها الزبادي. محتاجين ايه بقى؟ محتاجين كمان ربع فنجان خل، كل ده احنا لسه ما حطيناش البهارات بتاعتنا. هنعصر ليمونتين وهنقول على البهارات اللي هنحتاجها. وبعد ما هنقول على البهارات هقولك الطريقه ازاي اللي تشوي بيها الفراخ لو انت مستعجله. ده يا جماعه بابريكا، بتتجاب كده بابريكا صوص
بتدي طعم للفراخ، بتبقى جميله قوي. هي لو مش عندك مش اساسي، بس لو هي عندك هي مش غاليه، بس في نفس الوقت بتدي للفراخ طعم مدخن. بنحط معلقتين كبار كده منها، بتدي لها لون حلو وبتدي لها طعم زي مدخن كده، لان البابريكا دي بيبقى طعمها مدي مدخن شويه او على فحم شويه. الحاجات المشويه بتبقى حلوه فيها قوي يعني. هناخد هنا نص معلقه صغيره فلفل، معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره جنزبيل. ممكن ما عندكيش جنزبيل او مش متوفر عندك، ممكن اللي هو الفتل الجنزبيل ممكن تحطي منها شويه. معلقه صغيره من السبع بهارات، وممكن نحط كام حبايه كده من كبه الصيني، 3 حبايات كبه صيني. انا حطاهم حصى زي ما هما علشان يدوا طعم بس للتتبيله، ما يدوش حراره قوي، لان هي بتبقى حاره شويه. هي بتتجاب مطحونه لو انت عايزه. كده التتبيله بتاعتنا تمام وزي الفل. هنبدا واحنا بقى بنشقق الفراخ او بنشرحها او بنفتحها. يا ستي دي فراخ بتبقى متوسطه. بصي، اهم حاجه من عند الدبوس هنا تديها شكه كده عشان تتاكدي ان هي مستويه. تبداي تفتحيها كده بشكل عشوائي عادي خالص من ورا وقدام. ادي واحد خلصناه. دي فراخ زي ما قلنا بيبقى وزنها تقريبا كيلو ونص، كيلو وتلات ارباع، يعني كبيرها قوي 2 كيلو. طيب لو انا عندي فرخه امهات، في ناس بتحب الفرخه الامهات، فرخه كبيره، طبعا ما ينفعش ان انا اشويها، لا ينفع. فرخه معديه 2.5 او 3 كيلو، وانا بحب الفرخه كده الدبوس كده او الورك يبقى معايا كده قلبوز وحلو ومليان فصوص كده. ينفع ولا هتبقى مش مستويه؟ لا هقولك ينفع. ازاي؟ طيب انا عندي عزومه والناس او جالي مفاجاه كده ان انا في عزومه، او طلع في دماغي فجاه ان انا لازم اكل دلوقتي او اعمل اكله فراخ مشويه، بس مش هلحق اتبل. بصي، في تلك الحالات اللي احنا قلناها، الفرخه كبيره، الفرخه امهات، طبعا مش هتستوي منك في الفرن في الشوي كده عادي على الشوايه زي ما احنا بنشوي. بصي يا حبيبتي هتعملي ايه؟ المنقذ بقى. هتجيبي الحاجه دي بتحطها في التتبيله 10 دقايق، بتحطيها في حله، بتغطيها في نفس التتبيله، في كميه التتبيله ديت. لو قليله عليها ممكن تزوديها ربع كوبايه ميه، وتغليها غلوه واحده على النار، غلوه واحده في الحله. لو الفرخه الامهات ممكن تسويها نص سوا، بس في التتبيله مش في الشوربه، في التتبيله عشان تديكي نفس طعم المشوي. بتسويها نص سوا لو الفرخه امهات وكبيره. لكن لو فرخه 2 كيلو، 2.5، 3 كيلو، بتغليها غلوه واحده او غلوتين بالكتير. كده خلاص انت ضمنتي ان انت لما تيجي تشويها بتطلع معاكي مشويه وطريه وجميله وزي الفل ومستويه من جوه. نفس الموضوع برضو لو انت مستعجله او جالك عزومه او عايزه تعملي فراخ ومفيش عندك وقت ان انت تبيتيها او تسيبيها ساعتين 3 زي ما انت شايفه كده. بنقلبها كده في التتبيله على الناحيتين. حبيبتي جالك عزومه بقى تعمل موضوعنا، مستعجله او عايزه تعمليها دلوقتي اهو وولادك طالبينها دلوقتي اهو، ماشي تمام مفيش مشاكل. هتعملي برضو زي ما قلت لك، غلوه واحده في الحله كده، هتاخد طعم التتبيله دي بسرعه، وبعدين بتشويها في الشوايه. دلوقتي احنا بعد ما تبلناها كده انا هبيتها بصراحه، يعني هخليها تبات بالليل، وبكره الصبح ان شاء الله هشويها على الغدا، وهوريها لك بعد ما تبات وتتبل هتتشوي ازاي، هيبقى شكلها عامل ازاي.
بس هقولك طريقه شويها. انت بتحطيها على الشبكه، تكوني مسخنه الفرن قوي علشان تاخد صدمه ما تكشش منك. بصي اهم حاجه ان انت بصي من جوه الجلد كده، من بين الجلد كده تشربيها التتبيله كويس. زي ما قلت لك بقى احنا كده تبلناها احلى تتبيله، وريحتها بصراحه ريحه التتبيله تحفه. لو انت بقيتها في التلاجة، يعني كل ما تعدي كده جنب التلاجة ممكن تروحي مقلباها كده، تاخد طعم من فوق وتحت، بتبقى جميله قوي. وزي ما قلت لك الفرن بتبقي مسخناه قوي قبل ما تحطيها عشان ما تكشش منك، تخش على الفرن على طول بتاخد صدمه على الشبكه، على الشوايه، ما تسواش من فوق وتحت، على الشوايه. وكل 10 دقايق كده بتروحي قلبها، ما تسيبهاش تاخد وش من ناحيه واحده، لا انت اقعدي قلبيها كل 10 دقايق كده على الوش التاني بحيث ان هي تستوي من جوه. وبعد ما تطلع من الفرن ان شاء الله هوريكي ازاي بنديلها الفحم وبتاخد نفس طعم الفحم اللي احنا متعودين عليه واللي بنشتريه من بره، وبتبقى جميله ازاي. خليكي معانا ان شاء الله لاخر الفيديو وهتشوفي احنا هنكملها ازاي، وهيبقى شكلها بعد ما تستوي هيبقى شكلها عامل ازاي. كده احبابي في الله، بعد ما بيتنا الفراخ او بالليل يعني ليله كامله وشويناها في الفرن زي ما قلتلك، بتحطيها في فرن درجه حرارته عاليه، وبتفضلي كل شويه ما بتخليهاش تاخد لون علشان ما تبقاش اخده لون وهي مش مستويه. يعني كل 10 دقايق كده بتروحي مقلباها على الوش التاني. بسم الله ما شاء الله. مش عايزه اقولك بقى على ريحتها وطعمها جميله ازاي. هقولك بقى ازاي هنخليها ريحتها وطعمها كمان احلى وزي اللي بتيجي مشويه من بره. حاجه بنجيب حله كده مقاسها مناسب، بنرصها وبنكون حاطين فيها قشره او قشرتين من بتوع البصل، اللي الطرف ده هنا في الحله هنا كويس. قشره بصل اهي واحده كمان. وفي الوقت ده بنكون مولعين على الفحم على النار. نبدأ نحط الفحم على ورق البصل، نحط عليه نقطة زيت كده. بصي بقى الدخان، منظر الدخان بقى اللي هيطلع اول ما نحط عليه الزيت. بتغطي الحلة كويس، ويستحسن كمان، انت شايفة الدخان طالع من الجناب ازاي، تلفيها كده بفوطة تكون مبلولة. وعلى قد ما تقدري بقى، انت قدامك وقت، انت اللي عارفة قدامك وقت قد ايه على الغدا، ساعة نص ساعة. كل ما الفحم بيطفي بتولعيه تاني وبتعملي نفس الخطوة دي، بيديكي طعم الفحم فيها باين قوي كل ما بتكرري الخطوة دي. واحنا دلوقتي هننقلها بقى في طبق التقديم، يعني هنسيبها في الفحم شوية وهننقلها في طبق التقديم. كده نقلناها مع بعض، معاكي احلى فراخ مشوية والطعم خرافة ومستوية من جوه، ومش عايزة اقولك على طعمها وريحتها. بألف هنا، اوريها لك اهي من جوه. بصي مفيش ان هي مش مستوية، لا بسم الله ما شاء الله. شوفي الفص ما شاء الله، هي سخنة بجد قوي بتطلع دخان في ايدي، بس انا برضو كنت حابة اوريها لك. بسم الله ما شاء الله، بألف هنا، ويا رب تعمليها وتعجبك. وبصراحة بحب تقولولي قوي رأيكم في التعليقات. يا رب اكون قدرت افيدكم بحاجة النهاردة، وفدتكم بمعلومة في
الفراخ المشوية المتبلة يوم كامل، او الفراخ المشوية برضو بنفس الطعم في 5 دقايق. لو عجبتكم النهاردة الفيديو وفكرتنا النهاردة، اعملي لايك وشير واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.